السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في وصفات امي ام ناجحه. ان شاء الله اقتراح جديد. غادي نحضر واحد الطبق ديال الرز دايز الكلام. غادي نحضروه بواحد الطريقه اللي كيجي معنا الرز حبه حبه كيف ما كتشوفوا، وكيجي لذيذ بزاف هذا الطبق. نتمنى انكم تجربوه، وطبعا اللي جربته فيكم كيف ما ديما تخلي لي تعليق كيف جاها. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه كيفاش حضرنا هذا الطبق ديالنا الرائع. بسم الله على بركه الله. بالنسبه لهذا الطبق غادي نحتاج الدجاج، اي قطع ديال الدجاج بغيتو وحبيتو ديروها. غادي تغسلوها طبعا بالحامض والملحه وشويه ديال الدقيق مزيان. انا بغيت نشير لها الطريقه باش كنغسل الدجاج، يعني كنحطوه في الماء والملح والحامض المعروف، وكنزيد ليه شويه ديال الدقيق وكنخليه واحد المده ومن بعد كنغسلو. المهم الطريقه راه سهله وديجا اقتسمتها معكم في واحد الفيديو. بالنسبه للتشرميله، المهم من قبل كي من بعد ما كنغسلو راني كنديرو فيه فتوحات هكا، كنشرطو بالماء باش كيدخل ليا التشرميله فيه. بالنسبه للتشرميله احتاجيت لواحد 2 دروس ديال الثوم اللي حكيتهم، مع راس معلقه ديال الفلفل الاسود ولا الابزار، مع راس معلقه ديال الفلفل الحار السودانيه، راس معلقه شويه هكا، راس معلقه ديال توابل الكاري الا توفرات لكم غادي ديروها، ما توفرتش غادي تستغناو عليهم. راس معلقه ديال الكمون، ندير واحد شويه ديال الكمون، غير راس معلقه ما نكثروش. تقريبا واحد نص معلقه ديال الخرقوم، ومعلقه ديال السكينجبير. هادشي العبار بالمعلقه الصغيره طبعا اللي كنعطيكم، معلقه صغيره ديال السكينجبير ومعلقه صغيره ديال الزعتر. كنحكوه الا كنديروه كيجي منسم، يعني بالزعتر كتجي التنسيمه زوينه. غادي نضيف ليهم هنا واحد 2 معالق عامرين مزيان ديال المايونيز. الا بغيتو ديروها المايونيز ديروها، بغيتو تعوضوه باليوغورت طبيعي غادي ديروا واحد 2 معالق ديال اليوغورت طبيعي، ما بغيتوش غادي تستغناو عليه نهائيا. بالنسبه ليا ضفت معلقه ديال الكيتشوب، حتى هي الا بغيتوها غادي ديروا معلقه الكيتشوب، ما بغيتوش غادي تقدروا تعوضوها بواحد المعلقه ديال مركز الطماطم. المهم كيبقى لكم البديل، واللي بغيتو ضفت لهم واحد 3 ديال المعالق عامرين مزيان ديال الحليب وقبيصه ديال الملحه. طبعا كنراعي الملح كيكون ديجا الدجاج مشرب ليا الملحه. وغادي نضيف عليهم واحد المعلقه ديال الخل، بقات ليا هنا معلقه صغيره ديال الخل، كانت غادي ندير معلقه كبيره ما بقاتش للاسف. صافي كنخلط التشرميله ديالي مزيان. هاد التشرميله كيجي بها الدجاج صراحه خطير، نقولوا خطير كيجي لذيذ بزاف صراحه. لا توفرت عندكم هاد التوابل كامله ودرتوها راه كيجي لذيذ بزاف الدجاج بهاد التوابل. طبعا غادي نشرملو، بغيتو تخليوه كان معكم الوقت تخليوه هكا كيتشرب التشرميله فابيني، ما بغيتوش راه غادي تحطوه مباشره في الطاوه ديال الفران. جبت واحد الطاوه درت فيها الكاغط كيف ما شفتوا، وحطيت واحد القطيره ديال الزيت وصافي. وغادي نحط فيها طريفات هاد الفخيدات ديال الدجاج، وغادي نغطي على هاد الدجاج. عندي الغرض انا من هنا باش غادي تبقى ليا ديك المريقه ديال اللي غادي يطلق الدجاج، غادي هي اللي غادي نحتاج. المهم داكشي علاش غادي نغطيه، ما غاديش نخليه عريان، باش ديك المرقه كلها اللي غادي يطلق غادي نحتاجها فيما بعد. كيف ما شفتوا درت هكا واحد خطيطات ديال زيت الزيتون من بعد من الفوق صافي. وغادي نغطي عليه مزيان، غادي نغطي عليه بالكارطه وغادي نغطي عليه بالبابيي الومنيوم. المهم هاد العمليه راها كتخلي المرقه في الدجاج وكيطيب الدجاج، يعني كان غادي يستغرق ساعه كيستغرق قل بهاد العمليه ديالنا. ملي كنغطيوه راه دغيا كيطيب معنا في الفران. صافيت انا قبل ما نبريباري راني شعلت الفران كيسخن، غادي ندخل ليه هاد الدجاج وغادي نخليه يطيب. المهم من بعد ان شاء الله نشوفوه. غادي ندوز للرز. الرز بالنسبه لي خديت انا هاد النوع الصفر كيف ما كتشوفوا، اللي الحبات ديالو صفرين من الاحسن الا كان هذا يكون احسن من الرز الابيض. هذا كيبقاو الحبيبات ديالو هكا حبه حبه ومعزولين. خديت واحد الكميه، هاد الزلافه عندي فيها 250 غرام بالضبط اللي كتاخذ ليا هاد الزلافه. كنغسلو مزيان كيف ما شفتوا، كنرجع الماء
حتى كيبقى الماء نقي وصافي. ضروري انكم تغسلوا الرز مزيان، حتى هاد العمليه ديال الغسيل راه مهمه وكتخلي الرز يعني ما كيجيش متلاصق الحبات مع بعضياتهم. حاولوا تغسلوه مزيان حتى يبان لكم الماء رجع نقي. هنا عندي فواحد الطنجره احتاجيت لواحد المعلقه كبيره عامره ديال الزبده، ضفت عليها مغرفه ولا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون ديرو ولا مغرفه. غادي نخلي هاد يعني هاد معلقه الزبده كذوب، وغادي نضيف عليها واحد البصله محكوكه متوسطه، البصله اللي ديجا حكيتها، وغادي نخلي هاد البصله كتشحر ليا مع هذيك الزبده. ضروري العمل ضروري ما انكم تشحروا يعني تمشيو بهاد لي زيتاب باش يجي معكم الرز زوين. من بعد ما تشحرت ليا البصله ضفت ليهم واحد 2 معالق كبار ديال الصلصه ديال الطماطم عفوا ولا حكو مطيشه، حكو واحد الحبه ديال المطيشه وضيفوها ونخليهم كيتشحروا عاوتاني. انا راه شحرت هذيك البصله مع هذيك مطيشه حتى تشحروا مزيان، عاد ضفت ليهم الخضر. كيبقى لكم هنايا اللي بغيتو. انا في الخضره ضفت انا واحد الحبه ديال البطاطا اللي قطعتها مربعات وواحد شويه ديال الجلبانه. ما لقيتش خيزو حتى لاخر لحظه، لقيت يعني الجزر ما عنديش، صافي اكتفيت بهاد الخضره، ولكن كان الجزر غادي نديرو طبعا. ومن بعد ضفت عليهم الرز ديالي وانا كنخليهم كيتشحروا على عافيه مهيله. ضروري من هاد النقطه يعني كنشحروا الخضره وكنشحروا حتى الرز، كنقص العافيه وكنخليه كيتشحر كما كتشوفوا الرز حتى هو كيتشحر معايا في ديك التشرميله. من بعد ضفت ليهم واحد الضامه ديال البنه الا بغيتوها، وضفت نسمتهم بشويه ديال الملح منسمه بالاعشاب. الا كان عندكم هكا الاعشاب تقدروا تلوحوا هكا شي شويه ديال الاعشاب تنسموا بها. كيف ما شفتم بعد ما شحرت هاد الخضر كامل مع هاد الرز ضروري كنأكد على انهم يتشحروا. صافي كنضيف الكميه فاش غادي يطيب ليا الرز. طبعا الماء كيكون سخون، ما كنضيفش الماء كتير في الطنجره ديالي، غير كتغطى ليا صافي. ندوزو للدجاج، وهذا هو الغرض من هذيك المريقه اللي قلت لكم. يعني بعد كنحل عليه كنلقاو بان طلق ديك المريقه كلها. ديك المريقه خديتها كيف ما شفتوا وغادي نضيفها على الرز تقريبا هكا دازت 10 دقائق لقيتو نشف بعد ما غطيت عليه هو غليان. صافي غادي نضيف هاد المريقه اللي حيت من الدجاج كيف ما شفتوا. حيت الطاوه خرجتها من الفران وخديت ديك المرقه كلها في هاد الزلافه صافي، ورجعت يعني وخليت هذوك الفخيدات ديال الدجاج كيتحمروا، وهاد المرقه ضفتها كلها للرز وخليته يعني ورجعت سديت عليه وخليته كيتشرب ديك المرقه. صافي رجعت للفران. هاد الفخيدات راهم تحمروا طابوا مزيان، تحمروا من الجهتين. المهم المرقه كيف ما شفتوا راه حيدناها بقاو كيتحمروا هما ناشفين. صافي الرز كيف ما قلت لكم خليته واحد شويه بما تشرب لي، سديت عليه وخليته. هانتوما القوام ديالو كيفاش رجع كيكون تشرب ديك المريقه. وهاد المريقه هي السر في هادشي كله، يعني هي اللي كتخلي ديك الرز كيجي بنين بزاف بزاف بزاف. المهم تجربوا هاد الطريقه احسن من انكم تفوروا، حسن غادي تلقاوها احسن بزاف ديال الطرق الا جربتوها بهاد الطريقه. صافي خديت واحد الطاوه هكا وحطيت فيها هذا الرز، وانتم كتشوفوا الرز كيكون ملاصق ما كنوريكم كاع الطنجره وشنو فيها. يعني كيكون كيطيب معنا بسرعه وكيجي لذيذ بهذه الطريقه بزاف. وانتم كتشوفوا راه ما كيجيش ملبس نهائيا، يعني الحبات ديالو كيجيو متفرقين. صافي وغادي نحط هاد القطع ديال الدجاج ولا هاد الفخيدات نستفهم، وحطوا الطبق ديالكم في الوسط، وبغيتو تاخذوا كل واحد ياخذ شويه. المهم كيبقى لكم اختيار في التقديم كيف ما بغيتو. غادي نضيف لهم واحد شويه هنا ديال المعدنوس اللي جاف باش نعطيو واحد اللوين خضيضر لهذا الطبق ديالنا. وكيكون هذا هو الطبق ديالنا، كيجي من اروع الاطباق. ما تنساونيش من لايك والاشتراك ديالكم. شكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.